السلام عليكم، جيسبر تكونوا مزيانين. في هاد لا فيديو غادي نهضر لكم على لي جوستيفيكاتيف ديبرجمون كيديروا تجوستيفيو لو سيجور ديالكم هنا في لا فرنسا، سورتو في الايامات الاولى. كنت ديجا درت لكم على الكروس في هاد لا فيديو، وبالنسبه للكروس هاد العام معطله بزاف، دونك الكروس ما غاديش تمشى لكاع الناس، حيت الناس اللي ما دايرينش دي اس او حتى لو 9 جويي عاد يقدروا يديروا لو شوا ديال لوجمون ديالهم. وكاين الناس اللي راه غادي يكونوا شدوا الفيزا قبل من لو 9 جويي، واخا كاين اللي غادي يكون مور لو 9 جويي ان شاء الله، ولكن بالنسبه للكروس كتبقى معطله بالنسبه لشي وحدين. دونك ضروري ما يشوفوا دوطخ جوستيفيكاتيف. فهاد لا فيديو راني خليت لكم واحد لو لين ديال واحد لو سيت اللي تقدروا تلقاو فيهم دي شامبر في بريفي شي ان بارتيكولير، واخا كيكونوا غاليين، ولكن راه واش هي من الا بغيتو تاخذوا في البريفي خاص تكونوا رادين البال. الصراحه خاص تكونوا رادين البال باش ما تطيحوش الناس اللي يسرقوا، ولا ردوا الباب مزيان الله يخليكم. كاين دي زارناكور اللي كيبغيو يستغلوا هاد الفرصه هادي. ما تصيفطوش الريب ديالكم، ما تصيفطوش يعني شحال من حاجه خاصكم تكونوا حاضين فيها راسكم ورادين البال حتى تاخذوا لاتيستاسيون ديالكم. ميم لاتيستاسيون ردوا فيها البال الله يخليكم، راه دي فوا هذاك اللي كيكتب لكم لاتيستاسيون كيغلط في لا دات. باغ اكزومبل كنعقل مزيان العام اللي فات واحد دايرين له في لا دات 2018 وحنايا كنا في 2019، وهادي راه دارت دوسي ريفوزي. راه بقينا كنشوفو في الدوسي ديال واحد ليتوديون بارطاجا معنا لو دوسي ديالو، ما كاين حتى شي خاله زعما تبارك الله، لا من ناحيه لي نوت لا من ناحيه كلشي رادلو البال. ولكن لاتيستاسيون اللي كتبها له السيد راه فريمون غلط له في لا دات، هنا راه الدوسي كله ضاع له. دونك ديك لاتيستاسيون الا كتبها لكم شي واحد ردوا معاها البال، سوا في لا دات لا بيريود لا ديستانس، فيريفيو مزيان ديك لاتيستاسيون شنو مكتوب فيها لحقاش ماشي نتوما اللي كتكتبوها. دونك الا ماشي نتوما اللي كتكتبوها، دونك فيريفيو مزيان، يعني ما تيقوش ديك الثقه العمياء انه غادي يكتب لكم شي حاجه اللي ما غاديش يغلط فيها، راه كاين احتماليه ديال الخطا. دونك فوالا ردوا البال الله يخليكم لهاد النقطه هادي. واحد الحاجه اخرى، فيريفيو لا ديستانس، ما خصكمش تفوتوا 35 كيلومتر جو كرو ولا 30 سي ا فيريفيي سيل فو بلاي. ولكن واخا حتى تكون 35 ما ننصحكمش باش تخليوها حتى ل 35 يعني تجيبوها عبار. نقصوا شويه 30، وصراحه 30 بعيده بزاف. دونك فوالا. من ناحيه لاكاف واخا في البريفي كتكون غاليه، راه لاكاف كتبدا بالناس اللي كاريين بالغلا. واخا الشهر الاول يعني كيقول غادي يصبروا الشهر الاول ولا الشهر الزاوج، ولكن انايا راه تعطلات عليا 4 شهور يمكن وزياده عاد باش ردات لي، حيت كاريه بالرخا. اما الناس اللي كاريين بالغلا بدات بهم هما الاولى. دونك الا بغيتو تشدو في البريفي راه نيزيتي با، راه لاكاف كتبدا، يعني هادي لا رومارك اللي لاحظتها الصراحه هنا في ليل، يعني في ليل هادشي اللي لاحظت. ومع كاع لي زيتيديون اللي كاريين بالغلا يعني لاحظت معاهم بدات بهم هما الاولى. لي زوطخ فيل الصراحه ما عنديش ايدي على لاكاف، يعني ما عنديش ايدي عليها. لاتيستاسيون ديبرجمون كيكتبها لكم هذيك اللي غادي ايبرجيكم، وكيزيد لكم معاها ورقه ديال الضو ديالو. بيان سور خصها تكون داتي اي سيني. لاتيستاسيون داكوي كتكون زايده عليها خاص ليبرجور يمشي لا ميري، هذه ضروري منها فوق كونتاكتي لا ميري. كتكون عندها كيخلص عليها 30 اورو 30 اورو، ضروري ما يخلص عليها لاتيستاسيون داكوي، ماشي بحال لاتيستاسيون ديبرجمون. دونك فوالا كاين هاد لو جوستيفيكاتيف. ابري انايا من هادو كاملين درت ريزيرفاسيون دوتيل، ما درت حتى حاجه من هادو. صراحه ما واخا بروبوزاو عليا اتيستاسيون ديبرجمون اتيستاسيون داكوي ما درتهاش. كانوا في الجروب ديال مسيو زنان الله يجازيه بالخير، كاين دي زيتيديون اللي كيتعاونوا، كيقول لك انا نديرها لك. فيريفيو مزيان اللي باغي يديرها، فيريفيو راه كيكونوا دي بوبليكاسيون كيقول لك مثلا اللي غادي يكومونتي لي الاول ولا غادي نديرها له مثلا. دونك فوالا استغلوا هاد الفرص بحال هادو. انا من ناحيه البريفي حتى هي كنت كنفكر في البريفي، ولكن صراحه ما كنتش كنفهم مزيان وما زعمتش و... وخفت، يعني خفت ندير شي غلط ولا نصدق. المهم ما زعمتش بزاف. الناس اللي ديجا مجربه ولا ديجا كتعرف شي واحد اللي ديجا دايرها، دونك ما يسولوه يرشدهم اكثر.
بالنسبه للريزيرفاسيون دوتيل هي اللي درتها انا، نوريكم لا ريزيرفاسيون ديالي. من درت لا ريزيرفاسيون كيصيفطوا لكم هذا الميل كما كتشوفوا. هذا هو لوطيل اللي انايا ريزيرفيت فيه، فيلنوف داسك. ما كانش بعيد بزاف على لونيفرسيتي. كما كتشوفوا انولاسيون غراتويت وكان بري بايمون روكي. هادو جوج حوايج ضروري تردوا لهم البال. هيا هنا دايرين لي زيرو حتى لو 20. يعني انا من ريزيرفيت كنت ريزيرفيت قبل بيان سور قبل من لو 20 وقلت لهم بلي غادي نجي عندكم لو 20. من درت لا ريزيرفاسيون ديالي خصكم غير تانوليوها قبل من لو 20. يعني هما دايرين لي لا دات فوقاش غادي يقتطعوا لي. قبل من دقيقه كتبقى انولاسيون غراتويت. اون فوا هنايا جات 6 د العشيه صافي هنا كيقتطعوا 45 اورو في لانولاسيون ديال لا ريزيرفاسيون. كما كتشوفوا هذا هو البري اللي انايا ريزيرفيت به، 530 اورو اللي جاتني في 11 اليوم. ريزيرفيت 11 اليوم. هي هنايا. وهذا هو البري اللي جاني. دونك نصيحه اللي ننصحكم الفيريفيو البري، الله يخليكم ما تريزيرفيوش في دي زوتيل اللي كيكونوا غاليين بزاف. فوالا بغيت نوريكم لاتيستاسيون. هي ما كتكونش هكا، قلبت عليها صراحه ما لقيتهاش في لابواط هنايا، ومع كانت خسر لي البيسي فورماتيتو ما بقاتش عندي لاتيستاسيون باش نوريها لكم كما كتكون. ولكن على الاقل باقي لي هاد الميل هكذا تاخذوا اون ايدي. وبالنسبه لا ديستانس باش تعرفوا لا ديستانس ديال اللوجمون مع ديال لوطيل بلوتو مع لونيفرسيتي راه سهله. تخدموا جوجل مابس باغ اكزومبل، تاخذوا هاد السميه ديال لوطيل ولا لادريس ديالو فين كاين هو بالضبط. ديروها مع لادريس ديال لونيفرسيتي ديالكم. بحال انا عندي لونيفرسيتي كاينه في سيتي سيانتيفيك. تخرج لكم لا ديستانس وشحال كديروا ديال الوقت. دونك كما كتشوفوا هذه لا ديستانس، وهذه بيان سور كتامبريميوها. هاد لا ديستانس هذه كلها اللي راكم كتشوفوها، يعني هاد درت امبريمي اكرون. بلوتو واش امبريمي اكرون ولا كاينه واحد لاستوس باش تونغيستريو لا ديستانس اللي درتوها. ما بقيتش عاقله كي درت الصراحه. المهم هذيك درتها لهم وامبريميتها وزدتها في الدوسي ديالي مع لا ريزيرفاسيون باش يشوفوا لا ديستانس اللي كاينه ما بين لوطيل ولونيفرسيتي. وواحد الحاجه ما حديت فكرتها، جيسبر ما نسالكمش شي حاجه اللي مهمه من نديروا لا ريزيرفاسيون دوتيل. لا ريزيرفاسيون دوتيل بزاف ديال الناس كيديروها سورتو في لو سيت راه معروف. انا درت في بوكينغ لا ريزيرفاسيون ديالي. هذا هو لو سيت اللي درت فيه انا لا ريزيرفاسيون. غير واش هي من نديروا لا ريزيرفاسيون دوتيل فيريفيو لا ريزيرفاسيون ديالكم واش كتانولا ولا ما كتانولاش. يعني راه دي فوا كتوقع كتانولا لا ريزيرفاسيون غير بوحدها، نتوما ما كتكونوش رادين البال. انا من درت لا ريزيرفاسيون جمعت الدوسي ديالي صافي، وصل الرونديفو ديالي يعني صافي عطيتهم مشيت للتاليس ديبوزيت الدوسي. من داك النهار وانا حاضيه لا ريزيرفاسيون كنفيريفيها واش راها عاد مازال كاينه ولا ما كايناش. لحقاش غير قبل يعني في نفس العام قبل كانوا بزاف خرجات لهم ديجا، يعني بداو كيردوا عليهم. كاين واحد اللي تانولات له لا ريزيرفاسيون غير بوحدو بلا ما يرد هو البال. دونك تانولات له لا ريزيرفاسيون جا ان روفي ما عرفش علاش.
وي تانيلات غير بوحدو نورمالمون سا سفي با، ولكن ردوا البال الله يخليكم. انا بقيت حاضيه لا ريزيرفاسيون ديالي انولات مثلا، انولاوها لي هما، راه نصوني لهم من المغرب، نصوني لهم نقول لهم ردوا لي لا ريزيرفاسيون. غردوها لي، راه غادي نجي ولا يعني خليو عندكم نيميرو دو تليفون ديال لوطيل كلشي، خليوه واجد، ردوا له البال وبقاو حاضين لا ريزيرفاسيون ديالكم، وان شاء الله ما يكون غير الخير. فوالا نبدا معكم في لا ريزيرفاسيون. هي راه ساهله بزاف ماشي صعيبه، تكري واحد الكونت. دونك كتفتحوا الكونت ديالكم، كديروا المدينه اللي غادي تمشيو لها. غير بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا لا ريزيرفاسيون دوتيل، يبداو من درك يقلبوا على لا ريزيرفاسيون ويديروا واحد الاحتمال ديال الوقيته اللي غادي يديبوزيو فيها الدوسي ديالهم، ويبداو يديروا لا ريزيرفاسيون من درك، لحقاش لي زوتيل كيكونوا درك رخاص. ابري من بعد ملي كتوصل لو موا دو جويي اوت، كيبقاو يلقاو دي زوتيل اللي غاليين بزاف، وما غاديش يلقاو يعني واحد لو بري اللي يناسبهم، يعني كوم اتوديون. انا لو بري اللي لقيته، جيت درت اناسي اليوم، لقيت بلي كاين دي زوتيل اللي رخص من هذاك اللي درتو انا، لحقاش هاد الوقيته راه كاينين دي زوتيل اللي مازالين خاويين. باغ اكزومبل نشوفو اوت. هنايا لو نومبر بيان سور، هنايا شومبر شحال باغيين. هنا كيطلعوا لكم لي زوتيل، هذا البري ديالهم. بحال هذا هنا ب35 اورو، راه مزيانه، ماشي غير مزيانه، هذا راه يعني واحد البري اللي مزيان، سورتو فيه انولاسيون غراتويت اوكان بري بايمون روكي، هذا راه مزيان. كاين هذا 46، هذا هو اللي انا درتو، هذا هو اللي انا كنت ريزيرفيت فيه. فيريفيو مزيان، انولاسيون غراتويت اوكان بري بايمون روكي، هادو ضروري ما تفيريفيوهم باش من نديروا لا ريزيرفاسيون ما يقتطعوا لكمش، ونهار تانيليوها حتى هي ما يقتطعوا لكمش. ولكن ماشي تبغيو تانيليوها حتى توصل الوقيته كما قلت لكم، راه دايرين لكم واحد لاطات اللي فوقاش غادي يبداو يقتطعوا. انا راه اون فوا خرجت لي الفيزا صافي درت لانولاسيون ديال لا ريزيرفاسيون ديالي، داك النهار اللي شديت فيه انا الفيزا تما مشيت فتحت السيت ودرت انولي لا ريزيرفاسيون. دونك هذا هو ارخص واحد كما كتشوفوا، هنا كاين 44. ديروا لا بيريود لو 31، كانت هي ديال لا بيريود اللي درتها انا. هنايا قالوا لنا cet établissement n'a plus de disponibilité sur notre site entre le 20 et le 31. pas grave، نقلبوا على نوطيل واحد اخر، سينو نبدلوا لا دات. المهم نتوما كتبقاو تقلبوا، شوفوا هنايا هاد لا دات. دونك ما غاديش نقد ناخد منها، يعني بغيت نقدر زعما ناخد مينيموم زعما اون سيمين. نشوف معكم اوتيل واحد اخر باش ما تجيش لا فيديو طويله. الغلط اللي درت ما حددتش لا بيريود في الاول كاع، انا غادي نخليها في لو 31، من بعد غادي تبقى تافيشا لي هنايا واش
غادي يكونوا ديسپونيبل ولا ما غيكونوش ديسپونيبل. هكذا باش تقلبوا في خاطركم ديروا لا بيريود كلها بحال هنا. واخا هذا كان رخيص ما غاديش يكونوا ديسپونيبل. 800 بزاف، حتى 600 بزاف. 489 هادي مزيانه. دونك كنشوفوا الرخيصه وتكون فيها انولاسيون غراتويت و اوكان بري بايمون روكي. 89 هادي 82، ولكن لا ديستانس حتى هي كتلعب دور. غنشوفوا اللي قريبه ورخيصه. شوفوا هادي كتختاروا لا شومبر هنا، اون شومبر. Je réserve. Et voilà كتعمروا هاد لي دوني. Vous voyage pour le travail non. مادام كديروا لو برينون ديالكم، لو نون ديالكم، l'adresse email. Je suis le client principal. Non, prénom ديال le client. Normalement انا كنت ما اختاريتش بتي ديجوني حيت كنت غنخلص عليه، ما اختاريتوش، واخا بغيت نديكوشيها ما قدرتش. دونك نتوما فيريفيو واش غادي تخلصوا عليه او نو، لحقاش كيعطيولكم تختاروها قبل. ما عطاونيش نختارها في هاد لوطيل. اما بالنسبه للموديفيكاسيون ديال الريزيرفاسيون، modifier ou annuler cette réservation en ligne avant le 20 pour 0 €. هادي ضروري ما تكوشا با غراف، ولكن هادي ما دايرينش لواحد لو بري بلي غادي تخلصوه. دونك ما قدرتش نديكوشيها. فيريفيو واش راه بايون ولا لا. Je souhaite bénéficier. Non, ما تكوشيوهاش هادي. Je peux que l'établissement revient vers vous. Contrôle d'arrivée, inception. هنا لور داريفي تقدروا تخليوه جو نو سي با، حتى واحد ما عارف لور اللي غادي يوصل فيها، سورتو الا كانت لا ريزيرفاسيون بعيده. بروشين ايتاب. غادي تعمروا هنا لي دوني ديالكم، بيي، نيميرو دو تليفون. هنا دي بلا ما تكوشيوها. Votre carte ne sera pas débitée. On a besoin de ces coordonnées pour garantir votre réservation. انايا فوالا غادي تكوشيو هادي، ولكن ما غادي ياخذوا لكم والو. انا ديجا لا كارت اللي كنت ريزيرفيت بها كانت خاويه، يمكن كانت فيها 100 درهم هي اللي كانت فيها، ودرت بها لا ريزيرفاسيون وما قالوا عليش منها. دونك كتعمروا لي دوني ديال لا كارت. هنايا كديروا تيب ديال الكارت، واش ماستر كارد ولا فيزا،
دونك كل واحد و لو تيب ديال لاكارت اللي راه عنده. نيميرو ديال لاكارت هو داك لو نيميرو الطويل اللي كيكون في لاكارت في نورمالمون كيكون في الواجهه الاولى ديال لاكارت. دات اي موا ديكسبيراسيون راه كاينه تما. و كريبتوغرام جوجوال كيكون دوك لي ثلاثه ديال الارقام اللي كيكونوا في الجهه الاخرى ديال لاكارت. كاين واحد ثلاثه ديال الارقام، هادوك هما اللي كيتكتبوا هنايا. اي فوالا كديروا فيناليزي لا ريزيرفاسيون. انا ما عمرتش هاد لي دوني. اون فوا كديروا فيناليزي لا ريزيرفاسيون كيصيفطوا لكم كما قلت لكم، كيصيفطوا لكم واحد الميل هنايا فيه لا ريزيرفاسيون ديالكم، وكيقولوا لكم الا بغيتوها واحد الفيرسيون بي دي اف. نورمالمون كانت عندي هنايا باش نتيليشارجيها، كتوطاو عليها وكتيليشارجيوها فوغ لا فيرسيون امبريمابل. دونك انا هادي واخا ديجا راه عندي الايميل، واخا نكليكي هنا ما تخرج ليش لحقاش لا ريزيرفاسيون راه فاتت عليها عام. اي فوالا جيسبر تكون هاد لا فيديو نفعتكم. الله يسر الامور و بون كوراج. ما تنساوش الا كان عندكم دي كيسيون خليوهم لي. واخا راني مضغوطه بلي زيكزامان دعيو معايا، غنحاول ما امكن نجاوبكم على لي كيسيون ديالكم.